السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ أمور هانية؟ الحمد لله رب العالمين. المهم، كي جاتكم المقابلة ديال U17 اليوم اللي لعبوا مع مالي؟ فبالنسبة لي كانت مقابلة جميلة جميلة جدا، وهذا البيت ديال بها بعد تمريرة مزيانة من هذا الوليد هذا. شفتوا الهدف؟ جميل جميل جدا. الدراري لعبوا بواحد الجرينتا وعجبني انا الماتش، عجبني التاكتيك، عجبني الماتش، كان مزيان بزاف. هنا الحارس كيتألق تا هو، كلشي ساهم من الدفاع، من الوسط، من الهجوم، كلشي كان متكاتف وكلشي لعب واحد الدور كبير في هاد الانتصار. ومن بعد غادي يجي الهدف ديال التعادل على اثر ضربة جزاء، غادي يماركيها المنتخب المالي. ومن بعد حنا غادي نسجلوا الهدف الثاني، تا هو كان جميل بواسطة اللاعب ديالنا العود. ومن بعد غادي نسجلوا هدف ثالث، هدف الخلاص، هدف الانتصار، رغم انهم قدموا العديد من الورقات ديال الفار باش يحصلوا على ضربة جزاء او ضربة ديال الورقة الحمراء لصالح اللاعب ضد اللاعب ديالنا، الا ان الحمد لله كل الامور دازت مزيانه. والدراري اللي عجبني انا في الدراري، والله العظيم اللي عجبني انا هذيك la grinta وبنادم هذاك الروح باش كيلعبوا، فشيء جميل، شيء جميل. وحتى سميتو، حتى سميت الاحتياطيين حتى هما كانوا efficaces وكانوا لعبوا واحد الدور كبير في هذا الانتصار. شكرا لكم، وما تنساوش تدعموا هاد الوليدات الصغار بالدعاء والتشجيع. وان شاء الله راه غادي تلعب المقابله ديال ربع النهايه ضد الفريق البرازيلي اللي انتصر على المنتخب الفرنسي، غتقام ان شاء الله نهار الجمعه. وكما كتعلمون راه في القنوات اللي كيتنقل هذا هي الرياضيه SD ولا TNT ولا سميتو ولا البين اكسترا، راه هما كينقلوها. حظا موفقا.